صباح الهدوء والجوهر. ماذا لو قيل لك أن أعظم مختبر للتشافي في الكون ليس موجوداً في الخارج، بل ينبض الآن داخل صدرك؟ كثيرون منا يحاولون التشافي من خلال التفكير الزائد أو محاولة إقناع عقولهم بالهدوء، لكن العلم اليوم يقول لنا شيئاً مختلفاً تماماً. التشافي يبدأ من القلب أولاً، ثم يتبعه الدماغ. كتاب اليوم هو حل HeartMath The HeartMath Solution، وهو الدليل العلمي الذي سيغير مفهومك عن المرض والصحة. سنكتشف معاً كيف أن تنظيم نبضات قلبك يمكن أن يكون المفتاح السحري لإيقاف هرمونات التوتر التي تدمر خلاياك، وتفعيل نظام التشافي التلقائي في جسدك. اليوم لن نكتفي بالفهم، بل سنطبق بروتوكول التماسك الذي أثبتت الدراسات قدرته على تقوية المناعة وخفض القلق في دقائق. استعدوا، لأن قلوبكم اليوم ستقودكم إلى رحلة تشاف لم تعهدوها من قبل. الفصل الأول: مركز قيادة التشافي، الدماغ الصغير داخل قلبك. هل كنت تعلم أن أول عضو يبدأ بالعمل في جسدك وأنت لا تزال جنيناً في رحم أمك هو القلب؟ وقبل أن يتشكل دماغك بأسابيع، كان قلبك يضخ الحياة والنبض. لكن المفاجأة التي فجرها علماء معهد هارتماث بولاية كاليفورنيا هي أن هذا القلب ليس مجرد مضخة كما تعلمت في دروس الأحياء، بل هو مركز قيادة ذكي يمتلك لغته الخاصة. في التسعينيات اكتشف العلماء حقيقة مذهلة: القلب يحتوي على جهاز عصبي معقد يتكون من حوالي 40,000 خلية عصبية، تعرف علمياً باسم الدماغ القلبي The Heart Brain. هذه الخلايا تعمل تماماً كخلايا الدماغ، فهي قادرة على التعلم، التذكر، واتخاذ قرارات مستقلة عن الدماغ الموجود في رأسك. وهنا يكمن سر التشافي. القلب هو العضو الوحيد الذي يرسل إشارات للدماغ أكثر مما يستقبل منه. تخيل معي، قلبك هو الذي يملي على دماغك متى يفرز هرمونات التوتر مثل الكورتيزول، ومتى يفرز هرمونات الترميم والتشافي. إذا كان قلبك مضطرباً، سيبقى دماغك في حالة طوارئ دائمة، مما يعطل قدرة جسدك على إصلاح نفسه. يؤكد الدكتور رولين ماكارتي أن هذا الدماغ الصغير هو أول من يستشعر التهديد، وأول من يستقبل مشاعر الحب والسكينة. وبما أنه القائد الفعلي، فإن مفتاح تشافي أي مرض جسدي أو ألم نفسي يبدأ بتهدئة القلب أولاً، ليعطي الضوء الأخضر للدماغ بأن يبدأ عملية الإصلاح الشامل. ولكن كيف يمكننا معرفة ما إذا كان قلبنا يرسل رسائل تشافي أم رسائل دمار؟ وما هي تلك اللغة السرية التي يتحدث بها القلب مع الدماغ في كل ثانية؟ الإجابة تكمن في نبضة قلبك نفسها، وتحديداً في ظاهرة علمية تسمى فوضى النبض، وهي التي سنكتشفها في الفصل الثاني، حيث سنعرف لماذا نمرض بمشاعرنا، وكيف يمكن لنبضة واحدة أن تكون الفرق بين جسد متهالك وجسد يشفي نفسه تلقائياً. استعدوا، لأن ما ستعرفونه في الفصل القادم سيغير نظرتكم لضربات قلوبكم للأبد. الفصل الثاني: فوضى النبض، كيف نمرض بمشاعرنا؟ في هذا الفصل يكشف لنا علماء هارتماث عن سر طبي قد يكون السبب وراء فشل الكثير من الأدوية في علاج أمراضنا المزمنة. السر لا يكمن في سرعة ضربات القلب، بل في نمط هذه الضربات، وهو ما يسمى علمياً ب HRV Heart Rate Variability، أو تباين نبضات القلب. تخيل أن قلبك هو مايسترو يقود أوركسترا جسدك بالكامل،
عندما تشعر بالقلق، الغضب أو حتى الضيق الخفي، يتوقف هذا المايسترو عن العزف بإيقاع منتظم، ويبدأ في إصدار نبضات مشرذمة وغير متناسقة، تماما مثل الموجات المتلاطمة في بحر هائج. هذه الحالة يسميها الكتاب فوضى النبض incoherence. المشكلة الكبرى ليست في القلب وحده، بل في تلك 40,000 خلية عصبية التي تحدثنا عنها، فهي تبدأ في إرسال شيفرات طوارئ متواصلة إلى الدماغ. عندما يستلم دماغك هذه الشيفرات المشرذمة، يفهم فوراً أنك في خطر، فيقوم بإغلاق مراكز التفكير العالي والتشافي، ويفتح صنبور هرمونات الدمار مثل الكورتيزول والأدرينالين. هنا يكمن جذر المرض. الكورتيزول الزائد يرفع الالتهابات في جسدك، يضعف مناعتك، ويمنع خلاياك من التجدد. لهذا السبب قد تأكل طعاماً صحياً وتمارس الرياضة، لكنك تظل تشعر بالوهن أو تمرض باستمرار، لأن إيقاع قلبك يخبر جسدك في كل ثانية أنك لست بأمان. يقول الكتاب حقيقة صادمة: نحن لا نمرض بسبب الأحداث الخارجية، بل بسبب رد فعل قلبنا على هذه الأحداث. فكل لحظة غضب أو إحباط هي في الحقيقة رسالة تشويش تعطل نظام الإصلاح الذاتي في أعضائك الحيوية. ولكن هل يمكننا عكس هذه العملية؟ هل توجد طريقة سحرية لتحويل هذه الفوضى إلى سيمفونية هادئة تعيد فتح أبواب التشافي والمناعة القوية؟ الإجابة ستجدونها في الفصل الثالث، حيث سنكتشف المفتاح الذهبي الذي يبحث عنه الجميع، حالة التماسك coherence. سنعرف كيف نحول قلبنا من منبه للخطر إلى محطة توليد للطاقة والتشافي، وكيف يمكن لمشاعر بسيطة جدا أن ترفع مناعتك إلى مستويات لم تتخيلها. ابقوا معنا، فالقادم هو حجر الزاوية في رحلة التشافي. الفصل الثالث: حالة التماسك coherence، المفتاح الذهبي للمناعة. الآن نصل إلى جوهر هذا العلم، إلى الحالة التي يسميها باحثو هارت ماث الحالة التطورية القصوى للإنسان، وهي حالة التماسك coherence. إذا كانت الفوضى التي شرحناها في الفصل السابق هي المرض، فإن التماسك هو التشافي المطلق. في هذه الحالة يتوقف القلب عن إصدار نبضات عشوائية، ويبدأ في إصدار موجات منتظمة ناعمة ومتناغمة، تشبه تماماً أمواج البحر الهادئ في يوم ربيعي. ولكن ماذا يحدث لجسدك في هذه اللحظة؟ عندما يصل قلبك لحالة التماسك يحدث شيء أشبه بالسحر العلمي. يبدأ الرنين resonance. الجهاز العصبي، الدماغ، الجهاز الهرموني، وحتى الجهاز المناعي، كلهم يبدأون بالاهتزاز بنفس تردد القلب. تخيل جسدك كأوركسترا ضخمة. فجأة وبإشارة من المايسترو القلب توقفت الضوضاء، وبدأ الجميع يعزفون سيمفونية واحدة منسجمة. أعمق دراسة أجراها المعهد كشفت أن الوصول لحالة التماسك لمدة 5 دقائق فقط يرفع مستويات مادة تسمى IgA في اللعاب. هذه المادة هي الجيش الأول لجهازك المناعي، المسؤول عن حمايتك من الفيروسات والبكتيريا. المذهل أن هذا الارتفاع يستمر لمدة 6 ساعات كاملة بعد انتهاء التمرين. تخيل، 5 دقائق من حب القلب تمنحك درعاً مناعياً ليوم كامل. في حالة التماسك يتوقف الدماغ عن إفراز الكورتيزول المدمر، ويفرز بدلاً منه هرمون DHEA، وهو الهرمون المعروف علمياً بهرمون الشباب أو هرمون البقاء، المسؤول عن ترميم الخلايا التالفة وإطالة عمر الأنسجة. هذا هو العمق الذي يغير حياتك. التشافي ليس مجرد غياب للألم، بل هو حالة من التناغم الطاقي.
عندما تكون في حالة تماسك يفتح قلبك بوابة الذكاء الحدسي، فتصبح قراراتك أذكى وذاكرتك أقوى، وقدرة جسدك على إصلاح الأخطاء الجينية في خلاياه في أقصى درجاتها. ولكن هل يقتصر هذا التشافي على جسدك أنت فقط؟ هل يمكن لهذه الموجات القلبية أن تخترق حدود جلدك لتصل إلى الآخرين؟ ما سنكتشفه في الفصل الرابع سيبهرك. سنتحدث عن المجال الكهرومغناطيسي للقلب، وكيف أنك بجلوسك صامتاً في حالة تماسك قد تكون سبباً في تشافي من حولك دون أن تنطق بكلمة واحدة. استعدوا لنكتشف القوة الخفية التي يشعها قلبكم للخارج. الفصل الرابع: المجال الكهرومغناطيسي. كيف يمتد تشافي قلبك للآخرين؟ في هذا الفصل ننتقل من داخل الجسد إلى خارجه، فبعد أن عرفنا كيف ينظم القلب أعضاءنا الداخلية، يطرح علماء معهد هارتماث سؤالاً كان يبدو في الماضي ضرباً من الخيال: هل يتوقف قلبك عند حدود جلدك؟ الإجابة العلمية الصادمة هي لا. لقد اكتشف الباحثون باستخدام أجهزة شديدة الحساسية تسمى ماغنيتوميترز أن القلب يولد مجالاً كهرومغناطيسياً هو الأقوى في جسم الإنسان على الإطلاق. هذا المجال أقوى ب60 مرة من المجال الكهربائي للدماغ، وأقوى ب5000 مرة من المجال المغناطيسي للدماغ. هذا يعني أن قلبك ليس مجرد مضخة، بل هو محطة بث عملاقة. هذا المجال المغناطيسي لا يبقى حبيساً في صدرك، بل يمتد في الفضاء المحيط بك في كل الاتجاهات لمسافة تصل إلى 3 أمتار. تخيل معي، أنت تمشي في العالم ومحيطك مشحون بترددات قلبك، سواء كنت تدرك ذلك أم لا. الأمر الأكثر إثارة في أبحاث هارتماث هو أن هذا المجال المغناطيسي ليس مجرد طاقة فارغة، إنه حامل للمعلومات. تماماً كما تحمل موجات الراديو الموسيقى أو الأخبار، فإن المجال المغناطيسي لقلبك يحمل بصمة مشاعرك الحالية. عندما تكون في حالة فوضى، غضب أو توتر، يشع قلبك موجات مشتتة ومزعجة لمن حولك. وعندما تكون في حالة تماسك، حب، امتنان أو سكينة، يشع قلبك موجات منتظمة وهادئة. هل دخلت يوما إلى غرفة وشعرت بالثقل أو التوتر رغم أن أحدا لم يتكلم؟ أو جلست بجانب شخص هادئ فشعرت أن سكينته انتقلت إليك تلقائيا؟ هذا ليس مجرد إحساس، إنه تواصل فيزيائي حقيقي بين المجالات الكهرومغناطيسية للقلوب. أثبتت الدراسات أن دماغ الشخص الموجود بجانبك يمكنه التقاط ترددات قلبك وتعديل موجاته الدماغية بناء عليها. التشافي الجماعي. هنا نصل لعمق التشافي بالعدوى الإيجابية. عندما تتدرب كما سنفعل في الفصل السادس على الوصول لحالة التماسك القلبي، أنت لا تشفي نفسك فقط، بل تصبح مرسلاً للسلام في محيطك. لقد أجرى المعهد تجارب مذهلة، حيث وضعوا مجموعة من الأشخاص المدربين على التماسك في غرفة مع أشخاص متوترين، فكانت النتيجة أن قلوب المتوترين بدأت تتزامن مع قلوب المدربين، وانخفضت مستويات التوتر لديهم دون أي تواصل لفظي. هذا يفسر لماذا تشعر بالراحة بالقرب من أولياء الله أو الأشخاص الذين يعيشون بقلوب ممتنة. قلوبهم تبث ترددات تشافي قوية تجبر أجهزة من حولهم العصبية على الاسترخاء. لماذا هذا مهم لرحلتك؟ إن إدراكك لقوة مجالك القلبي يجعلك مسؤولاً عن بيئتك الطاقية. إذا كنت تريد لعائلتك، لأطفالك أو لزملائك أن يكونوا بخير، فإن أقصر طريق ليس نصحهم أو تغييرهم، بل هو العمل على تماسك قلبك أنت أولاً. بمجرد أن تضبط ترددك الداخلي على السعادة والتشافي، سيبدأ العالم من حولك في التناغم مع هذا التردد. يقول الكتاب: نحن نؤثر في بعضنا البعض من خلال صمتنا أكثر مما نؤثر بكلماتنا. وهذا هو المعنى العميق للرحمة
والترابط الإنساني من منظور علم الأعصاب. ولكن الحياة ليست دائما هادئة. نحن نتعرض لصدمات، مواقف محرجة، وضغوط مفاجئة تجعلنا نفقد هذا التماسك في ثانية واحدة. فكيف يمكننا تجميد هذه اللحظات الصعبة ومنعها من تدمير صحتنا؟ في الفصل الخامس سننتقل من النظرية إلى أداة النجاة. سنتعلم تقنية فريز فريم، وهي التقنية التي يستخدمها كبار التنفيذيين ورواد الفضاء لإيقاف التوتر فوراً وتحويل طاقة الغضب إلى طاقة تشاف وإبداع في أقل من دقيقة. لا تفوتوا الفصل القادم، فهو درعكم في مواجهة ضغوط الحياة. الفصل الخامس: بروتوكول تجميد المشهد فريز فريم، درعك ضد الانهيار. وصلنا الآن إلى الفصل الذي يمنحك القوة والسيطرة في قلب العاصفة. لقد عرفنا في الفصول السابقة كيف يمرض الجسد بسبب فوضى النبض، وعرفنا أن قلوبنا تشع طاقة تؤثر على العالم. لكن السؤال الحقيقي الذي يواجهنا كل يوم هو: كيف نتصرف عندما تداهمنا الحياة بموقف مزعج؟ كيف نمنع لحظة غضب أو خوف من تدمير نظام التشافي الذي بنيناه؟ علماء معهد هارتماث لم يتركوا لنا النظريات فقط، بل طوروا تقنية عبقرية تسمى تجميد المشهد فريز فريم. هذه التقنية ليست مجرد تمرين تنفس، بل هي مفتاح طوارئ لإعادة ضبط الجهاز العصبي بالكامل في أقل من دقيقة. لماذا نحتاج تجميد المشهد؟ في العادة عندما نتعرض لضغط مفاجئ مثل كلمة جارحة أو خبر سيء، يقوم الدماغ بردة فعل سريعة تسمى الاختطاف اللوزي amygdala hijack. في هذه اللحظة يتوقف المنطق وينفجر الكورتيزول في دمك، ويبدأ قلبك في إرسال إشارات الفوضى. إذا استسلمت لهذا التفاعل سيحتاج جسدك إلى ساعات وربما أيام للتخلص من سموم هذه اللحظة الواحدة. تقنية تجميد المشهد هي وسيلة لتجميد هذا التفاعل الكيميائي المدمر قبل أن ينتشر في جسدك. تخيل أنك تشاهد فيلماً سينمائياً مليئاً بالصراخ والتوتر، وفجأة ضغطت على زر الإيقاف المؤقت pause. هذا بالضبط ما تفعله هذه التقنية بجهازك العصبي. خطوات البروتوكول، طبقها معي الآن. أولاً، الإدراك والتوقف. بمجرد أن تشعر بالضيق أو تسارع دقات القلب أو وخزة الغضب، قل لنفسك داخلياً: توقف، سأقوم بتجميد هذا المشهد الآن. لا تحاول الهروب من الشعور، فقط جمده كما هو. ثانياً، التنفس القلبي. ابدأ بتخيل أن أنفاسك تدخل وتخرج من منطقة قلبك وسط صدرك. تنفس ببطء وعمق، شهيق في 5 ثوان وزفير في 5 ثوان. هذه الخطوة العلمية البسيطة تجبر الجهاز السمبثاوي المسؤول عن القلق على الهدوء، وتفعل الجهاز الباراسمبثاوي المسؤول عن التشافي. ثالثاً، الاستدعاء العاطفي، وهنا تكمن العبقرية. حاول أن تستدعي شعوراً إيجابياً حقيقياً من الماضي. لا تفكر في السعادة، بل أشعر بها. تذكر لحظة كنت فيها ممتناً، أو لحظة حب مع طفل، أو مكاناً طبيعياً هادئاً. حاول أن تجعل هذا الشعور يملأ منطقة قلبك مع كل نفس. رابعاً، السؤال من منطقة القلب. وأنت في حالة التماسك هذه، اسأل قلبك وليس عقلك: ما هو الرد الأفضل أو الأكثر حكمة على هذا الموقف؟ عندما تقوم بتجميد المشهد، أنت تقوم فعلياً بتغيير المسار العصبي. أنت تخبر 40,000 خلية عصبية في قلبك أن الأمان قد عاد. في هذه اللحظة يرسل القلب إشارة هدوء قوية للدماغ، فيفتح الدماغ مراكز التفكير العالي، الفص الجبهي. فجأة تجد نفسك قادراً على الرد ببرود وحكمة
على الشخص المستفز، أو ترى حلولا لمشكلتك لم تكن تراها وأنت غارق في التوتر. يستخدم هذه التقنية اليوم أطباء الجراحة قبل العمليات الدقيقة، ويستخدمها رواد الفضاء في ناسا، وحتى الرياضيون المحترفون للبقاء في منطقة التركيز العالي. إنها ليست مجرد تهدئة، بل هي إدارة ذكية للطاقة. يؤكد الكتاب أنك إذا مارست تجميد المشهد عدة مرات في اليوم، ستبدأ في بناء ما يسمى المرونة القلبية. ستصبح مثل الإسفنجة التي لا تمتص الصدمات، بل تحولها فوراً إلى طاقة هادئة. هذا هو التشافي الحقيقي، أن لا تسمح للعالم الخارجي بأن يسرق سلامك الداخلي. ولكن هل هناك تمرين أعمق؟ تمرين يمكننا القيام به في الصباح ليجعلنا في حالة تماسك طوال اليوم؟ تمرين يحول جسدنا إلى مغناطيس للسعادة والشفاء؟ هذا ما سنفعله معا في الفصل السادس والأخير. لقد وصلنا إلى الجوهر العملي. سأقودكم الآن في جلسة تطبيقية لتمرين التماسك القلبي، الذي يعده الكتاب أقوى تمرين لرفع المناعة والتشافي الفوري. استعدوا، أغلقوا عيونكم أو ابقوا هادئين. لنبدأ معا رحلة العودة إلى الوطن، رحلة العودة إلى القلب. الفصل السادس: تمرين التشافي بالقلب، رحلة العودة إلى التماسك. الآن أريدك أن تتوقف عن كل ما تفعله. إذا كنت تقود السيارة، فاستمع فقط بتركيز. وإذا كنت في منزلك أو في مكان هادئ، فهذه هي أجمل 5 دقائق ستقدمها لجسدك اليوم. هذا التمرين ليس مجرد استرخاء، بل هو عملية إعادة ضبط، ريست، لجهازك المناعي، الهرموني والعصبي. علماء معهد هارتماث صمموا هذا التمرين ليكون بسيطاً بما يكفي لتمارسه في أي مكان، وعميقاً بما يكفي ليغير كيمياء دمك فوراً. الخطوة الأولى: تركيز الانتباه، Heart Focused Attention. أغمض عينيك بلطف إذا كان ذلك ممكناً. الآن انقل كل انتباهك من رأسك ومن أفكارك المتسارعة إلى منطقة القلب في وسط صدرك. تخيل أن وعيك كله كأنه شعاع نور يسكن الآن في تلك المنطقة. إذا وجدت عقلك يشرد، لا تقلق، فقط أعده بلطف إلى دفء صدرك. الخطوة الثانية: التنفس القلبي، Heart Focused Breathing. ابدأ الآن بالتنفس بعمق أكثر قليلاً من المعتاد، وتخيل معي هذا المشهد: أن الهواء الذي تستنشقه لا يدخل من أنفك، بل يدخل مباشرة من خلال قلبك. استنشق الهواء في 5 ثوان، واشعر بقلبك يتسع بالسكينة. أخرج الهواء، الزفير، في 5 ثوان، واشعر بقلبك يطرح كل التوتر والضيق. استمر في هذا الإيقاع المنتظم: 5 ثوان شهيق، 5 ثوان زفير. هذا النمط هو التردد السحري الذي يرسل إشارة فورية للدماغ بأن كل شيء بخير. ابدأ عملية التشافي. الخطوة الثالثة: استحضار الشعور، Heart Feeling. بينما تستمر في التنفس القلبي الهادئ، حاول الآن أن تستدعي شعوراً إيجابياً صادقاً. لا تفكر في الكلمة، بل استشعر الحالة. تذكر شخصاً تحبه جداً، أو مكاناً في الطبيعة تشعر فيه بالأمان، أو حتى لحظة تقدير وامتنان لشيء جميل حدث في حياتك. تخيل أن هذا الشعور بالحب أو الامتنان هو طاقة دافئة تشع من قلبك مع كل نفس، وتنتشر لتغسل كل خلية في جسدك. ماذا يحدث لك الآن وأنت تطبق هذا؟ في هذه اللحظة بالذات بدأ قلبك يفرز هرمون الأوكسيتوسين، هرمون الحب والترميم، وبدأت موجات قلبك تصبح متماسكة ومنتظمة. دماغك الآن يتلقى رسالة تقول: انتهت حالة الطوارئ. يمكنك البدء في بناء الجهاز المناعي وتخفيض الالتهابات.
هذا التمرين البسيط هو أقوى مضاد حيوي طبيعي عرفه البشر. يؤكد كتاب حل هارتماث أنك إذا جعلت هذا التمرين عادة صباحية أو مارسته قبل النوم، فأنت لا تحمي قلبك وجسدك فقط، بل تفتح أبواب الإلهام والحدس في حياتك. ستجد أنك بدأت تجذب مواقف وأشخاصاً يشبهون هذا الهدوء الذي تزرعه الآن في صدرك. تذكر دائماً أن قلبك ليس مجرد عضو ينبض ليعطيك الحياة، بل هو بوصلتك للتشافي وذكاؤك الخفي الذي ينتظر منك أن تنصت إليه. التشافي ليس رحلة شاقة نحو الخارج، بل هو رحلة عودة لجوهرك الذي يسكن في قلبك. باسم جوهر الكتب الصوتية، أتمنى لكم قلوباً مطمئنة وأجساداً مشافاة وأرواحاً ترفرف في سماء السكينة. إذا شعرت بالفرق بعد هذا التمرين، شاركنا تجربتك في التعليقات، فكلماتك قد تكون هي تردد التشافي الذي يحتاجه شخص آخر اليوم.